السلام عليكم ورحمة الله. السائل بعد أن استمع إلى الرقية انتابته هذه الأعراض ويقول صراخ مع كحة، هل يخرج عن طريق الكحة أو السعال؟ نعم، بكل تأكيد. فهناك بعض المس أو العين أو السحر يخرج بالكحة من الصدر. فالمس العاشق القديم، هناك نوع من المس العاشق القديم الذي سببه حب ممنوع، وهذا فيه تفصيل، قد يخرج عن طريق الكحة والسعال. كذلك الحسد القديم قد يكون متمركز بالصدر مسببا حزن فيخرج عن طريق الكحة. وكذلك سحر القبور والمقابر أو خوف الموت قد يخرج مع الرقية الشرعية والاستمرار على الرقية الشرعية والبرامج العلاجية، قد يخرج على شكل كحة وسعال شديدة مع خروج بلغم من الصدر، والصدر مكان الحزن ومكان الضيق. فبعد هذا السعال والكحة يشعر بالانفراج.